السلام عليكم خوتي. والخوت، فين هما داك المفرقين ديال اتاي والكاطو، هادوك المغاربة اللي تيبقاو يتعرضوا للناس ملي تيجيو تيعطيوهم اتاي في الحافلات؟ ما شفناهاش في الميريكان. واش جاتهم الطريق بعيدة الميريكان ولا واقيلا جراو عليهم المراكنه، ولا واقيلا مشاو واقيلا ما لقاوش البرارات تما تيتباعو داتاي وداكشي. وهم نتوما تتشوفوا هما السناقله خوتنا السنغاليين في الشموشات وبغاو اتاي. يعني دابا دوك المغاربة اللي تيفرقوا اتاي راه هما خوتكم السنغاليين، ها هما في الصاد. باش نقول لكم حنا ديما متخلفين للوراء. شوفوا هي امريكان وما ادراك ما امريكان، فهمتي؟ ها هما ما جابوا لهم اتاي، ما جابوا لهم حتى البوليس. ملي حنا الامن براد داتاي والماء بارد، البراد داتاي تيتشيرو ملي تيكونوا عاد هابطين من الحافلات، وزيد عليهم عاوتاني في لوطيل. هادشي تنشوفو حنا في الحافلات البراد داتاي. هنا باش تعرفوا حنا عينا معاكم، نتوما ما مربينش اصلا حتى من عند والديكم، عاد تربوا من عندنا حنا. حنا صناع المحتوى عينا معاكم في التعاليق، والو ما بغيتوش ترباو. وشوفوا دابا المراكنه، ها هي دابا امريكان وجات فيهم النفس، عارفينهم سحاره وفيهم الخواض وتيديو التحسريف ديالهم والعياقه والسحور. حنا بقينا نعلفو فيهم ونديرو لهم فوق الراس، ها هما داونا الكاسيه بالقوالب. شنو المراكنه؟ واش انا شفت واحد غادي وقال واحد الميريكاني ولا مع سمين كان غادي صحابني انا شي مغربي جايب لهم اتاي والكاطو. شوف هاد الفيديو هذا نيت، واحد البيض مخشي في وسط منهم الساعة لا ما صدقش، ولا واقيلا مغربي ما لقاش الكاطو، فهمتي؟ بان لي واحد خاينه في وسط منهم هنايا مع هاد السناكله هادو، شفت شي واحد بيض صحابني وقيلا بغا يجيب لهم، ما لقاش البراد داتاي وبغى يعطيهم شي كاطو يا ولا ما لقا كيدير لهم، فهمتي؟ راه كاينين شي مغاربة دابا تلقاو جاو لهنا وما لقاوش البراد داتاي، ما بقى حتى واحد ما بغى يبيع لهم تما البراد داتاي في ميريكان، حتى الكاطو ما بغاوش يبيعوا لهم، عرفوا هما يفرقوا هداك الشيء ديال الكواطو والشباكيه والحمص والحريره وهادي. لا هما ما عندهمش، يقولك ربما تلصق لهم في شي تسمم ولا غسلتي يدك ولا ما غسلتيش يدك، ولا واقيلا جاو قالوا لهم تحرك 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 اللي تحرك، جاي يتسمم من اللاعبين، واخا هما اصلا جايين من التسمم. الميريكان ما عندهمش هادشي، الميريكان اصلا تيعترفوا بالمغاربه، ما تينساوش الخير. الميريكان قالت لهم وياك شي واحد يقرب لهم، فهمتي؟ واصلا حتى الميريكانيين ما مسوقين لهمش، غير حنايا تنهزهم فوق راسنا وبالتالي واخا هكاك مثلا تجي شي مناسبة ويديروها المغاربة، انا عارفهم راسهم قاصح. السلام.